واش وقع شي حد ضحية لهذيك اليد ولا كلشي غير شافوها ما وقع ليهم والو؟ زكريا صاحبي، زكريا شفتو هو كيتجر قدام عيني، جراتو هذيك اليد لداخل الطواليت. اسمح لي على هذا السؤال ولكن ضروري خاصني نسولو. تفضل. شنو كنتي كدير مع صاحبك لداخل في الطواليت؟ ما كنتش معاه لداخل، كنت برا كنتسناه وسمعت الغوات ديالو. ما تقوليش باللي دري في هذاك السن قدر يهرس الباب. واش صاحبك ما شدش القفل؟ علاش كتشك في كلامي؟ انا ما كنكذبش. انا ما كذبتكش، ولكن جزء من الخدمة ديالي كمقدم البرنامج هو نطرح تساؤل منطقي اللي اكيد غيطيح في بال المستمعين. ما تاخدش الامر بحساسيه. واخا الباب ما كاش محلول وما هرستوش، حيت الطواليطات في المدرسة ديالنا كان البيبان ديالهم مصمم بواحد الشكل غريب، الجزء التحتاني ديالها عالي بزاف واي واحد تقريبا يقدر يزحف ويدخل لتحتها. كنعرف هذا النوع، ما فيهمش خصوصية، ولكن كنظن انهم مصممين بهذا الشكل بسبب اجراءات السلامة.